ما هو سيدنا الامام مالك سئل السؤال ده، ما معنى الرحمن على العرش استوى؟ سيدنا الامام مالك قال للسائل الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة والايمان به واجب ومن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ لانه تعالى كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان. يا سلام. اذا ما تقرا الرحمن على العرش استوى تقول امنا به كل من عند ربنا. يد الله فوق ايديهم امنا به كل من عند ربنا. ولتصنع على عيني امنا به كل من عند ربنا. تقرا الحديث الشريف بتاع سيدنا المصطفى عليه الصلاه والسلام اللي بيقول فيه ان قلوب بني ادم جميعا بين اصبعين من اصابع الرحمن كقلب واحد يصرفها كيف يشاء. ما هما الاصبعان؟ تقول امنا به كل من عند ربنا بلا تمثيل ولا تأويل ولا تعطيل ولا تشبيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ده لدرجة ايه ان الامام الشافعي بيقول لو واحد قال ان قلوب بني ادم جميعا بين اصبعين وصور باصبعين كده اهو قال تقطع اصبعا لانه شبه الله بالحوادث. ما توحد يا حبيبي لا اله الا الله يبقى ربنا ليس كمثله شيء. ولذلك تعرف علاج سيدنا عمر كان غير علاج سيدنا الامام مالك. واحد اسمه صبيغ جاي سيدنا عمر بيقول له ايه؟ عايزك تفسر لي الرحمن على العرش استوى. فاحنا سيدنا عمر عمل له ايه؟ ضربه بالعصا على دماغه. الراجل بيضحك. تقوم تديله سيدنا عمر كان معاه عصا كده اسمها الدره، عصا صغيره كده مش عصا مارشاليه ولا عصا وجاء، لا عصا عادي. فاداله كده كم عصا على دماغه. سبحان الله، دي لابد عمر له حكمه في الحكايه دي. واحد بيسال يوم انضرب لو بيشتري فراخ من الجمعيه انت جابيه انضرب كاراتيه هتديله بالعصا على دماغه. وراك الراجل هو اللي حل اللغز ده. قال والله كان في رأسي اوهام ووساوس لم تطهرها الا عصا عمر. اعتبر الراجل كان في دماغه دوشه كبيره وعايز بقى يقول الاستواء شكله ايه والعرش قد ايه والرحمن ذاته ايه. عايز ينطش الدنيا بعضها، عايز يودي نفسه جهنم. فسيدنا عمر الحقيقه العصافين اللي ضربهم له على دماغه دول نفض دماغه. نفض دماغه. يا اخي ده ربنا قال ولا يحيطون به علما. انت عايز تحب ذات الله علما؟ الله ده انت لغايه الان ما انتش عارف ما هو الاثير. موجات الاثير اللي بتنقل لك الصوت في الاذاعه والصوره في المستديون، انت مش عارف ايه الموجات دي، لا قدرها ولا حجمها ولا وزنها. ولذلك حتى علماء الطبيعه العالم اللي اسمه ماكسويل لما حب يعرف الاثير قال هو وسط غير مادي افترض وجوده تتخلله الموجات الكهرومغناطيسيه. ما عرفش يقول حقيقته ايه. فاذا كنت ما انت تعرف حقيقه المخلوق عايز